تتصرح بالاختفاء الزوج ديالها، وتتقول باللي الزوج ديالها خرج البارح مع الصباح بحال ديما باش يمشي الخدمة ديالو، ولكن ما رجعش للدار. تسناتو حتى الليل ما بانش ليه الاثار، واليوم جيت لعندكم. قالوا لها البوليس شنو هو العمل ديال الزوج ديالك؟ قالت لهم الزوج ديالي عنده تجارة ديالو، تيبيع ويشري في الذهب. قالوا ليها واش ما حاولتيش تتصلي به؟ قالت لهم اتصلت به ولكن التليفون ديالو طافي. قالوا ليها واش من عادته تتعطل هاد الوقت كامل ما تدخلش للدار نهار ولا يومين؟ قالت لهم لا، الا تعطل راه تدخل مع 12 ولا 1 ديال الليل. قالوا ليها وفين تبقى معطل؟ قالت لهم هو راه مزوج وعنده الزوجة الأولى ديالو مسكنها في حي سيدي مومن، بعض المرات تتعطل عندها ولكن ترجع للدار. هنا البوليس خداو بعض المعطيات وخداو الصورة ديالو، ولكن شافوا الصورة.